بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي إلهي لولا الواجب من قبول أمرك لنزهتك من ذكري إياك، على أن ذكري لك بقدري لا بقدرك، وما عسى أن يبلغ مقداري حتى أجعل محلا لتقديسك. ومن أعظم النعم علينا جريان ذكرك على ألسنتنا، وإذنك لنا بدعائك وتنزيهك وتسبيحك. إلهي فألهمنا ذكرك في الخلاء والمنام والليل والنهار والإعلان والإسرار وفي السراء والضراء، وأونسنا بالذكر الخفي، واستعملنا بالعمل الزكي والسعي المرضي، وجاوزنا بالميزان الوفي. إلهي بك هامت القلوب الوالها، وعلى معرفتك جمعت العقول متباينة، فلا تطمئن القلوب إلا بذكراك، ولا تسكن النفوس إلا عند رؤياك. أنت المسبح في كل مكان، والمعبود في كل زمان، والموجود في كل أوان، والمدعو بكل لسان، والمعظم في كل جنان. وأستغفرك من كل لذة بغير ذكرك، ومن كل راحة بغير أنسك،
ومن كل سرور بغير قرب، ومن كل شغل بغير طاعة. إلهي أنت قلت وقولك الحق، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوهم بكرة وأصيلا. وقلت وقولك الحق فاذكروني أذكركم، فأمرتنا بذكرك ووعدتنا عليك أن تذكرنا تشريفا لنا وتفخيما وإعظاما. وها نحن ذاكروك كما أمرتنا، فأنجز لنا ما وعدتنا يا ذاكر الذاكرين ويا أرحم الراحمين.